السلام عليكم خاوتنا، تبع شريعة تاع سيف في ولاية خاوتنا او داخل sauvage للساز. بسم الله ما شاء الله، ما خلاه زين ما خلاه قرب، صغر فايدة، الضرب ما تحكيش. المهم الهيشة تهضر على روحها. خويا مرحبا ب 58 ولاية، ان شاء الله هاد العام اللي عنده يعيد واللي ما عندوش يعيد. مرحبا بكم عند خاوتكم. اخويا هاي نهضر لخويا حمزة. قال كلش خويا، يا خويا غبنا على الساحة شوية، كي نعاودو نوليو لازم نعاودو نوليو حاجة تشابه، حاجة من حاجات الشابين خويا العزيز. وكما قال خويا اللي عنده يعيد واللي ما عندوش يعيد. الصوالي يربط يعيد يديرهم كاع خويا. انا نشوفهم باش 40 50 مادام ولاو خاوتكم لهنا السلعة مازال زيدو تشوفوا خويا بالعين ما نهضرش. يا حبيبي كسر يا خويا مرحبا 58 ولاية خويا العزيز. يا خويا مازال مفاجآت خويا، هاوليك كبش خويا العزيز. ها يا خويا اروح ولا من الراس. صور فايدة سنة جديد هاي السن، اروح كامل لهم السن ماشي من البعيد كيما يديروا شي ناس. سنة جديد خويا مرحبا. حتى واحدة اللي خويا العزيز بإذن الله هاد العام تسقط خويا، والسومة تسقط خويا، وإن شاء الله يا خويا نذهبك باش تعرفوا. السلام عليكم.